جالس جالس كنتسنى صاحبي يخرج من البحر باش ما نديروش شي فيديو في يوتيوب خفيف، واحد الفيديو يكون فيه بعض النصيحة بين الفرق اللي كيتريني ال calisthenics واللي كيتريني الحديد. دابا كاين واحد الفرق اللي كبير. دابا داك اللي كيتريني calisthenics كانت عنده واحد القوة اللي pure، كتكون عنده واحد المرونة اللي بزاف كاع، يعني ما تقدرش تلقى عند شي واحد كيتريني الحديد. وبما انه هذا، اكتشفنا بانه خاصك تدمجهم بجوج في واحد الحاجه، تخصص واحد الوقت كتريني فيه ال calisthenics، واحد الوقت كتريني فيه الحديد. الا قدرتي دير هذه الحاجه، يعني غادي يكون عندك واحد discipline اللي طالع، ولكن ما تحاولش تدخلها يعني تدخلها بحال تريني 3 ايام في الحديد ويومين ديال ال calisthenics direct، واحد السيمانة واحد السيمانة لا. ومع الوقت غادي تولي ديرها عادي، ما غاديش يبقى يجيك شي صعوبة ولا شي حاجة بحال داكشي، فهمتي ولا؟ المهم، في هذا الوسط ديال الفيديو نقول لكم واحد الحاجه. راه 2026 بقات ليها 4 شهور، شهر 9، 10، 11 و 12. so شوف انت واش درتي شي حاجة حتى لدابا ولا باقي راك في نفس البلاصه. ما درتي حتى شي حاجة باقي، ما تضيعش هاد 4 شهور. نوض دير شي حاجه، نوض تعلم شي لغه، نوض تعلم شي skill اللي تقدر تنفعك. كنشيكي على التليفون ديال صاحبي، راه يمشي وصافي، واقف فين راه مشى، لا مشى فيها حتى انا. وبخصوص جبت الموضوع على mais 2026 قريبه وراه كتضيع الوقت، راه بيني وبينك وبين عقلك راه كتضيع بزاف وراه دوزتي بزاف، بلا ما نهضروا على ال scrolling اللي وليتي دابا اكثر، طالع نازل، طاق طاق وايفون، فهمتي ولا؟ وصراحة ما غادي ينفعك حتى شي حاجة. شحال ما بقيتي كتسكرولي، شحال ما كتضيع، كتقرب من الموت ديالك. كل ثانية كدوز تقربك للموت ديالك، باش تعرف هادي. وراه كتعرفوا هادي اللي نقول لكم دابا، واحد الحاجة قالها، قال لك اتعب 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 باش تلعب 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 تلعب. اما الا عطيتيها اللعب اللعب اللعب، فرحتي تعبتي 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 تعبت 100 times or more than that. راكم عارفين، تعلموا شي لغه، تعلموا l'anglais. l'anglais راه مزيانه بزاف، ضروري خصك تعرف هادي. الا ما كنتيش عارفها راك مورانا، فهمتي؟ ماشي مورايا، انا ما عارفهاش. كتبقى واحد الحاجة ايجابية خاصك تعلموها ضروري، فهمتي؟ دابا داك صاحبي تعطل عليا ونتعصب شوية واحد شوية دابا، فهمتي؟ ما عرفت مالو ليه. وصراحة تعلموا skills ديال بحال ال video editing ولا، المهم بس كاين بزاف، انا ما نقدرش نعطيكم. تعلموا سيروا عند ChatGPT، قول له شو نعطيكم skill اللي تعلموا، فهمتي؟ انا درت هاد الفيديو غير كنتسنى داك صاحبي اللي ما عرفتش كيدير ليه. انا كنشوفو with the girls، كيبان لكم هو ليه. المهم فهمتي، وقولوا لي شي حاجة نهضر عليها، باغيين نهضر عليها، وراكم تما وديروا subscribe and like and see you next time.